منذ الحرب العالمية الثانية غدت حاملات الطائرات عنوانا للقوة العسكرية وأداة حاسمة لتغيير موازين الصراع، فقد كانت تلك السفن العملاقة التي تحمل أسراب الطائرات أشبه بالمعجزات التكنولوجية التي ترسم ملامح النصر والهزيمة. ومع نهاية الحرب برزت الولايات المتحدة باعتبارها القوة البحرية الأولى، بعدما شيدت حاملة نووية ضخمة جعلت مجرد ظهورها على سواحل أي دولة سبباً في تغيير القرارات السيادية في عواصم العالم. لكن المشهد تبدل بصورة لافتة عام 2022 حين أزاحت الصين الستار عن حاملة الطائرات الجديدة فوجيان أو تايب 003، وهي ثالث حاملة في أسطولها وأول سفينة من هذا الحجم. والمفاجئ في الأمر أنه تم بناء هذه الحاملة كليا داخل الأراضي الصينية من دون الاعتماد على تصميمات روسية أو دعم خارجي مثل حاملات الطائرة الأولى والثانية للصين، وهو ما وصفته مجلة لو بوان الفرنسية بأنه طفرة نوعية تجسد التنين الصيني في البحر وتعيد تعريف موازين القوى البحرية في العالم. فما هي أهم مواصفات حاملة طائرات الصين الجديدة، ولماذا أصبحت مصدر فخر وطني في بكين؟ وكيف تنظر أمريكا لصعود التنين الصيني السريع في المحيطات؟ كل هذا وأكثر سأتناوله معكم بعد هذا الفاصل. أنا حمد القروي، برنامجكم اقتصاد العالم. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة، فهذا الاشتراك كما تعلمون مجاني وهو يساهم في نمو قناتنا. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث تمثل حاملة الطائرات الصينية الجديدة نقطة تحول في الصراع العالمي على البحار. فالقوة الحقيقية لفوجيان لا تكمن في هيكلها المعدني الضخم، بل في التكنولوجيا غير المرئية التي تحملها على سطحها. فهي مزودة للمرة الأولى في تاريخ الصين بمنجنيق كهرومغناطيسي كاتوبار يتيح للطائرات الإقلاع بوزن كامل من الوقود والأسلحة، وهو النظام ذاته الذي اعتبر حكرا على حاملات الطائرات للولايات المتحدة من فئة جيرارد فورد. هذا التطور جعل الصين الدولة الثانية فقط في العالم التي تتقن هذه التقنية، وهو ما يمنح مقاتلاتها الشبحية G35 القدرة على الإقلاع محملة بالكامل والتحليق لمدايات أوسع ومهام أطول، كما يتيح لمقاتلة J15 المشتقة من تصميمات سوخوي الثقيلة وطائرات الإنذار المبكر KJ600 أن تعمل بكفاءة تضاهي إلى حد بعيد ما تملكه البحرية الأمريكية من طائرات إنذار مثل E-2C وغيرها من الطائرات الأخرى. الفيديو الدعائي الذي بثته بكين أواخر 2024 أبرز هذه النقلة بوضوح، حيث ظهرت عملية الإقلاع والهبوط للطائرات الثلاثة في استعراض اعتبرته لو بوان إشارة رمزية إلى اكتمال ملامح مطار عائم قادر على فرض هيمنة بعيدة المدى. الأرقام بدورها تعكس حجم التحدي، فالحاملة التي يبلغ طولها 316 متر وعرضها 75 متر بوزن إزاحة يصل 85 ألف طن، أي أنها أكبر بكثير من الحاملة الفرنسية شارل دو غول وتقترب من نظيراتها الأمريكية، فيما تستطيع أن تحمل 64 طائرة وتعمل باستقلالية تصل إلى 45 يوما، وكل ذلك بقدرات صينية خالصة في التصميم والتصنيع، وهو ما يشكل انعطافا استراتيجيا في الصناعات الدفاعية لبكين. وكالة رويترز بدورها التي تابعت عن كثب مراحل التجارب البحرية أشارت في تقاريرها إلى أن فوجيان غادرت مضيق تايوان في سبتمبر 2025 في إطار تدريبات وصفتها البحرية الصينية بأنها اختبار علمي، لكنها في الواقع كانت إعلانا استراتيجيا عن أن زمن القوة البحرية التابعة قد انتهى، وأن بكين باتت تمتلك الأداة اللازمة لمنافسة واشنطن في أعالي البحار.
ومع ذلك لم يخلو الأمر من تحفظات، فقد أشارت تقارير رويترز مطلع 2023 إلى أن حاملة طائرات الصين ما تزال تعتبر منصات عرض مسرحي أكثر من كونها أدوات قادرة على عمليات قتالية معقدة بعيدة المدى، إذ أن مهارات الإقلاع الليلي أو العمل في ظروف جوية صعبة لم تصل بعد إلى مستوى نظيراتها الأمريكية، كما أن قدرات الدفاع المضاد للغواصات بحاجة إلى تطوير شامل. أما صحيفة فاينانشال تايمز البريطانية فقد رأت أن فوجيان رغم ضخامتها تظل متخلفة عن الناقلة الأمريكية العاملة بالطاقة النووية التي تستطيع الإبحار لسنوات من دون إعادة التزود، لكنها في الوقت ذاته خطوة حاسمة لتقليص الفجوة التكنولوجية، بل ونقطة تحول قد تجعل البحرية الصينية عرضة لصواريخ متقدمة مضادة للسفن إذا لم تحط حاملاتها بشبكات دفاع متكاملة. وعند المقارنة المباشرة مع حاملة جيرارد فورد الأمريكية تبدو الفوارق جلية. الأولى نووية والثانية تقليدية. الأولى تحمل حتى 75 طائرة والصينية تحمل 64، لكن الصورة الكاملة لا تختزل في الأرقام بل في المعادلة الجديدة التي تفرضها بكين. فالمطلوب ليس التفوق المطلق بل القدرة على الردع وتقييد حرية الحركة الأمريكية في بحر الصين الجنوبي ومضيق تايوان. لو بوين الصحيفة الفرنسية نفسها لفتت إلى أن الصين باتت تبني ما يعادل حجم الأسطول الفرنسي كل 5 سنوات، وأنها قد تجاوزت البحرية الأمريكية من حيث عدد السفن بالفعل، مع هدف معلن للوصول إلى 400 قطعة بحرية بحلول عام 2040، وهي أرقام تكفي وحدها لبعث القلق في البنتاغون. الرسالة إلى واشنطن تتضح أكثر حين نضع فوجيان في سياق الاستراتيجية البحرية الأوسع، فالصين لم تعد تكتفي بالدفاع عن سواحلها بل يمتد حضورها إلى المحيط الهندي والممرات التجارية الدولية، وافتتاحها قاعدة عسكرية في جيبوتي عام 2017 لم يكن سوى بداية لشبكة نفوذ بحري تتيح لها حماية طرق التجارة والنفط الممتدة إلى قناة السويس والبحر الأحمر. هنا يتحول الحديث من قاعدة عسكرية إلى أداة نفوذ سياسي عالمي، فعبور فوجيان مضيق تايوان لم يكن مجرد تدريب بل إشارة إلى أن بكين قادرة على النفاذ إلى قلب مناطق النزاع متى شاءت. لكن الجدل العالمي ما زال قائما حول جدوى الحاملات في عصر الصواريخ الفرد صوتية القادرة على إصابة أهداف متحركة بسرعات خارقة، حيث يشير محللون في الولايات المتحدة وحتى بريطانيا إلى أنها قد تتحول إلى ديناصورات عائمة معرضة للخطر في أي حرب مقبلة. إلا أن الحقيقة العملية كما أظهرت تقارير نيويورك تايمز وحتى بلومبرغ أن القوى الكبرى ما تزال تستثمر في هذه المنصات البحرية، فالأمر لا يتعلق بالسلاح وحده بل بالرمزية، إذ أن مجرد ظهور حاملة طائرات قرب منطقة نزاع يرسل رسالة سياسية توازي أحيانا آلاف البيانات الرسمية. والصين لا تخفي طموحها لتكون القوة المهيمنة في مجالها البحري ولا تخشى أي دولة أخرى. ففي أقل من عقدين تحول حلم طويل الأمد لدى بكين إلى سلسلة من الإنجازات الميدانية التي قلبت صفحة من تاريخ البحرية الصينية. فالبداية العملية كانت مع لي كوان يونغ، وهي سفينة أخذت حياة جديدة بعد أن تم تجديدها من حطام حاملة سوفيتية قديمة لتصبح أول حاملة تعمل تحت راية البحرية الصينية. وخطت بكين خطوة أولى في تعلم تشغيل منظومة الحاملات الجوية البحرية وإتقان إجراءات الإقلاع والهبوط والتدريب التكتيكي، وهذه التجربة أعطت الصين منصة اختبار عملية ومهام استخباراتية وتقنية أساسية مهدت الطريق لبرامجها التالية.
أما المرحلة الثانية فكانت هي تشينغ دونغ، وهي أول حاملة تبنى محليا بالكامل، وتحولت إلى دليل أن الصناعة الصينية قادرة على تصنيع بدائل محلية لكبرى التقنيات البحرية، حيث أطلقت تشينغ دونغ من أحواض في داليان عام 2017، ودخلت الخدمة بعد سلسلة تجارب وبناء محلي استغرقت سنوات، وكانت نسخة متطورة من تصميم لي كوان يونغ مع تحسينات في ترتيب الصعود والنزول، لكنها بقيت ضمن مفهوم الإقلاع بالمنحدر سوتوبار، ولهذا تكون الصين مجرد مطور للتكنولوجيا سوفيتية قديمة. وعلى العموم اعتبرت هذه الخطوة بمثابة قفزة صناعية التي أكدت فيها بكين أنها لم تعد تقتصر على استنساخ قطاع الغير، بل تتعلم وتطور. أما المحطة الفارقة في تاريخ البحرية الصينية فكانت عبر القفزة النوعية التي جاءت مع فوجيان أو تايب 003، والتي تعتبر أول حاملة صينية مصممة محليا بالكامل مع منظومة الإطلاق الكهرومغناطيسي إملاس، وهي نفس الفلسفة التي بنت عليها الولايات المتحدة حاملات جيلها الأحدث. ففوجيان التي خرجت من أحواض شانغهاي في منتصف عام 2022 ودخلت مراحل الاختبارات البحرية المكثفة في 2024 تمثل انتقالا من الاعتماد على منصات تعمل بمنحدر إلى منصات قادرة على إطلاق طائرات أثقل وتوسيع مجموعة المهام الجوية من على ظهر السفينة. هذه التجارب لاختبار عملي لقدرة الصين على دمج نظام طاقة وتحكم متقدم مع بنية بحرية كبيرة ترعب الغرب، ومع تراكم الخبرة التقنية والتشغيلية أخذت الإشارات تتراكم نحو الخطوة التالية، وهي حاملة طائرات تايب 004، حيث كشفت صور الأقمار الصناعية أن عمليات التجميع في حوض بناء السفن بداليان تظهر بناء كتل كبيرة وحركة مرتفعة من المواد والموارد، وهي مؤشرات تقليدية لبناء منصة ضخمة جديدة. فالتقارير التحليلية تشير إلى أن تايب 004 يخطط لها أن تكون حاملة نووية مزودة بدفع نووي مع منظومة إقلاع كهرومغناطيسية، ما سيمنحها مدى ومرونة تشغيلية أعلى بكثير مقارنة بالجيلين الأولين وحتى الثالث، وسيتيح حمل طائرات أثقل وأنواع دعم جديدة مثل طائرات الإنذار المبكر المحمولة جوا وطائرات الآلية طويلة المدى. ولسائل أن يسأل: ما مدى تطور هذه الحاملة؟ لهذا أقول أن الانتقال من لي كوان يونغ التي كانت تعتبر منصة تجريبية إلى فوجيان ثم تايب 004 لا يعكس تقدما تقنيا محضا فحسب، بل تغيرا استراتيجيا في قدرة الصين على إظهار قدرة على النقل اللوجستي واستخدام القوة بعيدة المدى. فالدفع النووي يمد السفينة بقدرة بقاء طويلة في البحر دون التزود بالوقود، في حين يسمح نظام إطلاقها الكهرومغناطيسي بإطلاق الطائرات الأثقل ومتعددة المهام، بالتالي زيادة مدى ونطاق العمليات البحرية الصينية في المحيطين الهندي والهادئ، وربما أبعد من ذلك، ما يغير معادلات الردع والانتشار في مناطق حساسة مثل مضيق تايوان. علاوة على ذلك فالمحللون الغربيون وحتى الآسيويون يراقبون هذه السلسلة بعين فاحصة، فبينما تمتلك الولايات المتحدة أسطولا من حاملات نووية تشكل العمود الفقري لقدرتها على الإسقاط البحري، فإن صعود الصين إلى مستوى مصنع لحاملات أقوى يفرض على صانعي السياسات مراجعة خرائط التوازن الإقليمي. فليست المسألة مجرد سفينة واحدة، بل شبكة من السفن المرافقة من مدمرات، فرقاطات، غواصات ومنظومات دفاع جوي وبحري، التي تشكل ضربة بحرية متكاملة قادرة على حماية الحاملة وتمديد تأثيرها. وبالنظر إلى التسلسل التاريخي يبدو مسار الصين واضحا، حيث بدأت بالتعلم والتقليد في حاملتها الأولى، ثم الإنتاج المحلي والتحسين في تشينغ دونغ أي حاملتها الثانية، فانتقلت إلى تبني تقنيات إطلاق متقدمة في فوجيان، والآن تسير نحو
حاملات قادرة على إبراز القدرة على الإسقاط القوي للنفوذ البحري العالمي عبر التكنولوجيا النووية عبر طيب 004. وإن نجحت هذه الخطوة فستصبح الصين في موقع أقوى ليس فقط على السواحل الإقليمية لها، بل في منافسة أوسع لقيادة القدرات البحرية العالمية في المياه والمحيطات. وعليه يمكن القول أن فوجيان وتايب 004 ليست مجرد إضافات رقمية إلى الأسطول الصيني، بل تجسيد لتحول تاريخي يجعل الصين لاعبا بحريا عالميا لا يمكن تجاهله. إنها خطوة تقول أن بكين لم تعد مراقبا بل منافسا جريئا، وأن صحوة التنين لم تعد شعارا بل واقعا يتحرك في مضيق تايوان إلى المحيط الهادئ، ومن البحر للصين الجنوبي إلى البحر الأحمر. وبينما يبقى الأسطول الأمريكي متفوقا تقنيا ومن حيث الخبرة، فإن وجود خصم بهذا الحجم يعني أن عصر الهيمنة البحرية المطلقة قد ول، وأن العالم يدخل مرحلة جديدة من التوازنات حيث لم يعد البحر حكرا على قوة واحدة. والسؤال الذي يفرض نفسه اليوم: هل تمثل فوجيان ومن بعدها تايب 004 بداية عصر جديد للبحرية الصينية، أم أنها مجرد خطوة أولى قد تتجاوزها بسرعة صواريخ الغد الفرط صوتية؟ وبهذه المناسبة لابد أن نذكر أن الصين الآن تبني سفنا قتالية وعسكرية بشكل جنوني يتجاوز أكثر من إنتاج نصف العالم. فالصين لوحدها تنتج من 51 إلى 53 مما ينتجه كل العالم من حيث السفن سواء المدنية وحتى العسكرية. وهذا الجنون التصنيعي في الصين جعلها رقم 1 في العالم من حيث عدد القطاع البحرية. صحيح يمكن أن نقول أنها أقل كفاءة من نظيرتها الأمريكية، ولكن توسع القاعدة التصنيعية للصين في هذا المجال وعدد المركبات والفرقاطات والبوارج والغواصات الصينية الذي يزداد يوما بعد يوم بدأ يجعل أمريكا تتخلف عن الصين حرفيا، خاصة وأن الصين تضع نصب أعينها الآن تايوان، وتايوان كما نعلم جزيرة، ومن بين السيناريوهات الأكثر واقعية هو محاصرتها بحريا. وفي حال نجحت الصين في هذا سوف يتم شكم أمريكا، وسوف يتم إعلان قيام الإمبراطورية الصينية البحرية على المحيطات والبحار قريبا. ولهذا هل تعتقدون حقا أن الصين يمكنها القيام بهذا، أم أن هذا مجرد تضخيم في الصحف العالمية من الصناعات الصينية لا غير، وأن الصين بأي حال من الأحوال لا يمكن أن تتجاوز أمريكا، خاصة وأنها مدعومة من دول صناعية مهمة خاصة بريطانيا، فرنسا، كوريا الجنوبية وغيرها من الدول الأخرى؟ أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبك هذا النوع من المحتوى فاشترك الآن في القناة حتى يأتيك كل ما هو جديد. كان معكم حمد القروي، أراكم في حلقة جديدة من برنامجكم اقتصاد العالم.